الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله Jadi मैं झूठ बोला बहुत नहीं लगेगा jadi मैं झूठ बोली था बहुत नहीं लगेगा किया وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين क्या मेरा मुंह साफ करी नहीं यार ना अगो कर दे नाला यार यार वीडियो सीख أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على हाँ मेरा हाँ ठीक है حي على الفلاح حي على الفلاح الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله एक मिनट الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا محمد رسول الله ओ भैया बंद